كلمة بربري يعني نرفضها تماما، لأنها قالها أول من قالها هم اليونانيون، قالها هم اليونانيون، قالها هم اليونانيون، قالها هم اليونانيون. عند اليونانيين كل من لا يتكلم بلغتهم اليونانية يسمى بربر. الاسم الحقيقي لنا هم الأمازيغ. بالعربية كلمة بربر فيها التباس، لأن بربر معناه وحشي، بربري معناه لما نقول مثلا الأعمال الصهيونية الوحشية البربرية معناها الأعمال الصهيونية الوحشية، ولهذا بهذا السبب نرفضها. الجزائر لم تكن لهم ثقافة يواجهون ويقابلون بها الثقافة الفرنسية ما عدا الثقافة العربية، ولهذا تعلموا العربية. وأنا شخصيا تعلمت العربية، تعلمت كبير السن، لأن في صغري كنت أتحدث بالسليقية الأمازيغية والعربية الدارجة المغاربية. أما العربية الفصحى لم أتعلمها إلا لما بلغت 20 سنة مثلا. النظام الجزائري في ذاك الوقت كان اللي يكتب باللغة الأمازيغية يعتبر خائن وضد الوطن، وكان الناس ضربوهم وعذبوهم وطفوا لهم الدخان في الكروش نتاعهم، لأنهم كانوا يحبوا اللغة الأمازيغية. الشاوية كانوا مسيطرين عليهم. بعد مدة أصبحت الآن النظام الجزائري يقول عندنا الهيئة الكبرى للأمازيغية، صح ولا لا؟ ما الذي جعل الأمازيغية في ذلك الوقت جريمة وخيانة، والآن يفتخروا بأن حتى الدستور بدلوه وقالوا أصبحت الجزائر عربية مسلمة أمازيغية، صح ولا لا؟ هذه الأمازيغية اللي دتوها بالدستور ماتوا عليها ناس، قتل عليها ناس، لازم النظام يعتذر. وهذا اللي يحكموا هما اللي كانوا في ذاك الوقت، هما اللي كانوا يسميوا اللي يضرب الأمازيغية يعني مجرم، وأنا كانوا معايا في الحبس وأغلبهم كانوا معايا الحمد لله رب العالمين. إذا النظام هذا هو اللي يفرخ الأزمات، النظام هذا من 62 هو اللي يفرخ الأزمات وما ينجمش يحلها. أنا نقول لكم بكل صراحة، أنا ماذا بيا تتحل غدوة ولا لا؟ بصح سؤال اسألوا الشعب برك، ما تشوفوش الفضائيات، نحيكم الفضائيات، نحيكم من الدعايات، لا تحل الأزمة تاع الغردية بالوعظ والإرشاد أبدا. تكلمنا ولا لا؟ عندنا عميل وناس تتكلم، تحل بماذا؟ بالحلول السياسية الحقيقية، حل سياسي، حل اجتماعي، عوضوا للناس، اطلقوا المساجين. أنا أقول لكم بهذا، هذه أسمى من جد أحباس، أضرب من حديد، أضرب من كذا، قلتوا لنا احنا أضربوا من حديد، ومن بعد النهاية وش؟ النهاية وش؟ النهاية أنتم رحتوا جبتوا رئيس جديد ودرتوا الوئام وحطوا الناس من الجبل وأصبحوا يستدعون ويناقشون، صح ولا لا؟ لو كان خديتوا بالرأي من النهار الأول كنا نوصل لهذه الدرجة. لو كان خديتوا بقضية الأمازيغية في ذاك الوقت كنا نوصل لهذه الدرجة. يعني هذا النظام ما يرجع للحق إلا بعد سنوات، بعد ما تسير يعني كما قالوا قديم بعد خراب البصرة. كي تنهلك الدنيا هذيك الساعة يعاود يوليو الحق.